بعث صاحب السمو الملكي الامير سلمان بن حمد الخليفه ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله برقيه تهنئه الى صاحب الجلاله السلطان هيثم بن طارق سلطان عمان بمناسبه ذكرى العيد الوطني لسلطنه عمان الشقيقه كما بعث صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء برقيه تهنئه مماثله الى اخيه صاحب السمو السيد فهد بن محمود ال سعيد نائب رئيس الوزراء لشؤون مجلس الوزراء بسلطنه عمان الشقيقه